من الشوط او في بدايه الشوط الثاني. احمد سمير كان احرز هدف في الشوط الاول وعلى طول وكاد ان يكرر السيناريو. لسه بقول كان احرز هدف في الشوط الاول في اول دقيقه وكاد بالفعل ابو جبل الجبلي الجديد في حراسه عرين فريق انبي يتالق ويتجمل وليد سليمان ويلعب تمريره اماميه طويله ومانو يا كوره حلوه وضربه راس حلوه بينكشها، لكن يا سلام يا صبحي يا روعه يا صبحي. هذا التبديل بتبديل ديفونيه، الانطلاقه من جديد وهجمه خطيره في ال 18 لوبو حلوه للاسماعيلي. اين انت يا مخرج اللقاء في هذه اللقطه؟ الكره رايحه فين؟ جدون ينطلق وينفرد بالمرمى وبيركس الملعب والانطلاقه من جديد صديق ناحيه اليمين، لكن عمرو الحلواني التحام وهل يا ترى فيه التحامات؟ وزي ما قلت الشمال محمد ناصف يلعب عرضيه خطيره ديفونيه مش ممكن. ما زلنا مع الحرس، والحرس اتطرد منه لاعب احمد عيد عبد الملك، بيلعب ايضا ب 10 لاعبين النهارده مباراه الكروت الحمراء. يا سلام، وكأن الكلام مع هيثم فاروق قالها والله، وكأنه متخصص في مثل هذه الكرات. سمير فرج يا سلام على الهدف الجميل، تصويبه بتذكرنا بايام الزمن الجميل للنجوم الكبار، ولكن يا سلام عدى حلو قوي من اسلام عوض، واحد والثاني والثالث، ويضع بطاقه ثانيه، يضع هدف ثاني ولا اجمل ولا امتع يضع به الاسماعيلي من جديد في مقدمه اللقاء. السنه دي ان شاء الله تكون المنافسه على الصداره. وليد سليمان وتصويبه حلوه ولكن امام منطقه الجزاء، مش مدين مساحه خالص. دفاع متميز النهارده من الاسماعيلي، عرضيه على طول وخطا من صبحي، خطا من محمد صبحي والله كان